my best friendo. I'm live. منورة شو اسمها Sniper Wolf. هلا والله ابو وليد ستاتا، عليكم السلام. تروا Platinums عليكم السلام. هلا والله بايفا، عليكم السلام. حبيب الفلافل عبد الرؤوف. اهلا يا حسين Crazy Gamer، اهلا يا مهند، اهلا وليد كويتو وناجي، اهلا ساره، هلا والله ببراء، وحش ابو سالم، عبد الرزاق بشك عليكم السلام. هلا والله برامي. عليكم السلام يا حسين، الله يسعدك يا ايفا، كلك ذوق، الله يسعدك، هذا نوركم والله، thank you so much. عليكم السلام ريبيكا. انا Ghost Butterfly من دحرج التماسي. بالعافية الشوكولاتة اتوقع. لا فيس كافيه، شوكولاتة مين؟ ماشيين على diet، هاي شوكولاتة. انه الفيس كافيه. اهلا رحيل. ايوه عبد الرزاق انشر ال emojis الجديدة، yeah. اهلا احمد الحموي، مرحبتين، هلا والله بماجد. حيدر النقيب عليكم السلام يا جميل، what's up ابو اسكر يا النشمي. long time فيس كافيه، exactly. كنت ما بدي اشرب بس حسيت حالي انه شوي هيك لازم اخذ لي رشفه. الاستريمات صار بوقت بدري، yes عشان الدوامات صراحة، وبصراحة انا بنشغل صاير شوي بالليل. الله يعافيك، على الله يعافيك ويسعدك، شكرا عجبوك ال emojis. انا MQH طلع على الزاوية MQH. اليوم ال stream برعاية حبيبنا MQH 539، yeah. اهلا موهاف عليكم السلام. ان شاء الله دائما اليوتيوب بيكون مليان بالناس الحلوين. thank you so much. اهلا عبد العزيز الركابي، والله غياب طويل، نورت يا معلم. اهلا كنشي، اهلا شيري، اهلا مارك، اهلا المينا، هلا والله بمارتن، اهلا رعد، عبد الله الفهادي، Corpse Corpse husband. يا ال user بخوف على فكرة. انا عبد الرحمن، شو نوع المحلول الكيميائي اللي بشربه؟ المحلول الاخضر تبع ايثن في Resident Evil 7 و8. حسان انا حاليا بلعب The Last of Us 1، بدي اشوف تختيمك لاني noob فيها، وانا كمان كنت noob فيها، يلا noob مع noob بنساعد بعض، بس ختمتها بالاخر يعني. مش صعبة كثير، هي مش صعبة. وايديك MQH ولو. انا بخير يا تشيري، الله يسعدكم. يلا احنا هلا 4 دقايق وراح نبلش، لانه انا اليوم stream ي مش راح يكون طويل، مش زي امبارح، يعني على 10:15 10:30 مضطر انهي، فعشان هيك هلا 4 دقايق لتصيروا 40 دقيقة وبنشطح في هاللعبة البائسة. لا لا مش بائسة، بمزح، بتجنن. كيف الانمي الجديد تنصحني فيه ولا زي Re:Zero؟ لا لا اختلاف شاسع بينه وبين Re:Zero. إيه قصدك Tokyo Ghoul؟ اوه لا لا Tokyo Ghoul جاي لي على الطبطاب، يعني زي على ذوقي بالضبط. اوف ما مصدق اكمله للامانة، اوف بجنن. لا رهيب Tokyo Ghoul، يعني حاسه لسه انا حضرت حلقتين بس حاسه على نوعا ما على مستوى Jujutsu Kaisen وهدول، بس كانه اعنف، خلينا نقول تقريبا على مستوى Attack on Titan، مش على نفس، يعني مش عارف كيف اقولها، خلينا نقول زي Demon Slayer هيك ازبط، زي Demon Slayer بس اعنف، في عنف اكثر هيك ازبط. Attack on Titan لا غير، غير Attack on Titan. المحلول الاخضر فيه سكريات، لا هذا diet، هي اصلا مش اخضر. راح الخضار. اهلا سليمان، اهلا يو وولف، الله يحلي ايامك. بخ يوسف، صديقي يا ريت يا ايفا. بعرف في اشي مش demo، اشي غريب ما بعرف شو بخصوص لعبة Abandoned. اولا انا ما عندي PlayStation 5، فبالتالي ما عندي اي طريقة ابث منها او اعرض المحتوى تبع Abandoned، ف يعني غير انه انا ما عندي PlayStation 5 برضه بهذا الوقت زي ما حكيت انا 10:15 10:30 بدي انهي لانه في عندي شغلة، ف that's it. فممكن نشوف، يعني ممكن نعلق على الموضوع بكره في Twitch، اشوف اللي صار، الله اعلم شو هو، بكره نعمل عليه ردة فعل في Twitch وننزله على القناة الأساسية. هلا والله بعلي الهادي، عليكم السلام يا علاوي، يسعدك. في حلا، في حلا لل low carb على اليوتيوب. في ال low carb، في حلا، في شغلات بيعملوها بشوفان، في شغلات بيعملوها بينسون، في شغلات للي بحب الحلو، في حلا لل low carb. صحيح. في عرض ل Abandoned على الساعة 10. مزبوط، بس على ال PlayStation 5 بس، انا ما عندي PlayStation 5. انمي بكره ولا الجمعة؟ لا ان شاء الله بكره انمي يا رامي، بكره بدنا نكمل انمي باذن الله. متحمس ل Tokyo Ghoul man، كمان. حتى انا راح علي البث، شكلي لازم اشوفه على الانستا. شايف يا بشك، موجود الحلقتين نزلتهم. ليش ما عندك PlayStation 5؟ لانه ما في العاب محرزة اشتري الجهاز عشانها. Resident Evil 7 وصلت مبيعاتها تقريبا 10 مليون. صحيح علاوي، yes خبر بجنن. هلا والله بجوست فيسك يا عمارة، مرحبتين يا جميل. ما احلى الموسيقى اللي شغالة في اللعبة، لا رهيبة هيك، معطيتنا جو suspense. oh okay. ان شاء الله يكون ان شاء الله. انا مش كثير يعني اذا حدا سالني انت متامل بالنسبة ل Abandoned، مش راح اكذب عليكم عمي، لا حاسس في اشي غلط في الموضوع، حاسس في اشي غلط، حاسس يعني في اشي ناقزني من جوا. ان شاء الله يكون احساسي خايب ويكون مش صح، بس في اشي ناقزني هيك جوا قلبي، انه هذا الشعور اجاني في Death Stranding، هذا الشعور اجاني في Cyberpunk وبعدت عنهم، هذا الشعور اجاني في Abandoned كمان، مش مرتاح لها، حاسس في اشي غلط في اسلوب تسويقي انا بصراحة ما بيعجبني، مش عارف، مش مرتاح لها. بس رح اشوف اللي رح يصير اكيد، يعني زي زيكم انا عندي فضول بالنهاية، كلنا gamers يعني. انا سحبت ال soundtrack تبع اللعبة Metal Gear من اليوتيوب، يعني موجود. مهند انا نزلت الحلقات على الانستا من شي 3-4 ايام. في تطور بسيط بالجزء الثاني عن الاول، بس الفرق بالجزء الثالث. قصدك Metal Gear؟ انه راح علي اشي يعني. okay اصحابي الجميلين، let's freaking continue Metal Gear. اليوم ال stream برعاية حبيبنا MQH539، تحسه كود. yeah. وبرضه خلينا قبل ما نبدا برضه مش غلط، شو اسمه، نرحب بالحلوين فرقة Stars. ها ليش ما نرحب فيهم؟ تعالوا يا حلوين، زمان ما okay انا وعدتكم بترحيبة جديدة، بس بصراحة معصلج معي الوضع شوي، بس يلا رجعنا للقديمة وضفنا فيها منتسبينا الحلوين الجداد. let's go. Lady باسيفيسكو. احلى الموسيقى اللي شغالة. okay let's freaking continue. انت شو حامل بايدك؟ حامل عصير؟ او حامل C4، منظرها زي علبة العصير، حامل سانتوب. خليك عنان. هلا يي. okay بصراحة انا ما عندي اي فكرة شو بدي اعمل. بتذكر اني فقعت هذا الباب، عم باخذ رصاص قاعد. اطلع فوق. هلا قبل في حدا قال لي انه حسان لازم تطخ اللي كاينين بطخوا عليك. أوه لسه باخذ رصاص قاعد يا okay يسلموا. هون حسان هي اللعبة طويلة بصراحة، والله ما عندي فكرة، أنا أول مرة بلعبها Metal Gear فما عندي فكرة. Yeah okay. هلا بما انها عتمة تعال، yes المفروض يزبط صح؟ Yeah Oh, he's dead? Oh. Oh. Ah, oh, what? ايش صار؟ كنت اوه حسان اللخمة. يما يما فوتوني على الدار يما. لك شو مين اللي بنفذ؟ ضل واحد مش ترجعوا. طب سؤال، كيف ارجع؟ لا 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 لا، قصدي كيف اعمل zoom out؟ هيو هيو هذا هيك zoom out. وين كيف اعمل zoom out؟ رجعوا يلعن فاس. كن استنى انت الثاني عمو، تعال هيك بلاش يرجعوك مرة ثانية. في zoom out في الموضوع، حاس حالي محول انا. لساتني بعاني من هالتحكم في هاللعبة انا. هيو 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 هيو، هذه zoom out. انا ايش بتطلع؟ انني اعاني من التحكم في هذه اللعبة. وين الناس؟ اوه okay مش هيك. No no no, it's okay. خلص خلص خلص. Yeah okay. Hey. هرب؟ Oh my God الحول. جبتها براسه؟ قاصدها قاصدها، ايديه بترجرج وانا مش شايف حد. خلص فس فس. اوه انا كان عندي الحبة هاي اللي بتخفف الارتجاج، بس يلا it's okay. اهلا كوكي، عليكم السلام. اهلا اريام. What's going on? ايش بدي اعمل؟ بدي اهرب؟ في اثنين health برا، طلع لي ابو طيارة. استنى استنى، في health. اكثر اشي قديم في هاي اللعبة وعن جد بتحسسك انها قديمة صوت ال health. حبتك العافية زهراني، الله يسعدك. Hi كيرا، اهلا حجيلانة، what's up؟ وعليكم السلام قائد باص ستارز. ايه اوه هم مش برا؟ يما روح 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 روح، ابعد بدنياك يا متعب، قلبي بصدق. اوه انا اخذت سلاح. اخذت اشي Stinger. اوه portable surface to air missile, aim in first person view, fire with a align sight on target to lock on. بدي انشن على الهدف ولما احدد عليه اضرب الصاروخ اوتوماتيك. هذا انا بتحكم فيه هون، auto lock. اوه wait، شو صوت دقات القلب هذا؟ Oh damn, what the hell is this؟ شو هالسلاح؟ Nice. استنى في درج. What the hell؟ What's up؟ اهلا، هلا والله بحسام جي او، what's up؟ صاروخ اوتوماتيكي، مبين من الوصف يا عبد الرحمن، exactly. وصنصير. هي شو الوضع؟ يلا okay، الطريق مغلقة. okay انزل تحت. الدلة الدلة يا ولد حق مها. انا جايب دلتي معي. اهلا تكفين الذكرى، اهلا مصطفى، منورين my best friend. هذا سلاح تحتاجه كثير اكيد. كل شو اسمه، كل سلاح له استخدامها. وعلى فكرة بعدين اللي مش كتير شاطر في ال stealth زيي ممكن يدبر حاله بالأسلحة، بس المشكلة أنا وين رايح؟ بس المشكلة إنه oh wait، oh wait، دقيقة بس والله أنا حسيت حالي قريب شوي زيادة على الكاميرا، ما هيك أزبط، حسيت في شي غلط. هيك تمام، okay sorry جيكسو، حسيت في شي غلط. Yeah yeah wait، وك شو هذا الاشعار اللي بيطلع لي اياه عمو بيمبوز ويندوز؟ استنى، what do you want from me ويندوز؟ وك ايها الويندوز الفلافل، shut up. Yeah okay. I'm sorry، I'm sorry، انا اسف snake. حسيت اجيب اخرته. كان ارجع لهداك المكان محل الباب اللي بعدت. ليش؟ شو اسمه، عشان الطاقية تبين لكم طاقية stars زي الصغار. الطاقية تبين طاقية stars. What's going on? اوه هذا اوتاكون، هذا هذا المهندس. It's me, don't shoot. It's me, Snake. Otacon, how'd you get here? Otacon, كيف وصلت Well, it هون؟ wasn't as dramatic as your entrance, believe me. I'm afraid of heights. You were watching? Yeah, I was watching. I was riding in the back of their truck, thanks to the stealth camouflage. تسلل في شاحنة واجا هون وكان بتفرج علي، وهداك How did ابو you get up هليكوبتر here? بطخ قاعد. The elevator, of course. كيف وصلت هون؟ عن طريق المصعد. طب المصعد خربان. The first floor of the circular staircase was destroyed. بيحكي That's له why I took the الدرج elevator. مكسر، بقول له عشان هيك اخذت The elevator was المصعد، working. بس المصعد مش شغال. Yeah, that's right. بقول له لا المصعد شغال. زي حالات سنيك تكون الشغلة قدامه وبعرفش يعمل اشي زيي. You're incredible. انت مذهل. Like a movie hero or something. بقول له مثل بطل الافلام. You're انت wrong. انت In غلطان. بقول له movies, the hero always saves the girl. الافلام البطل دائما بينقذ mean الفتاة. قصدك ميريل؟ Sorry. Forget I said anything. انسى اني حكيت اي شيء، انا اسف. رمزيتو يسعد مساك، عليكم السلام. Snake, there's something I've really got to ask you. شو بدك تسأل يا اوتاكون؟ It's why I followed you up this far. Okay. Have you ever loved someone? عمرك حبيت حدا؟ That's what you came to ask? No, I mean, I was wondering if even soldiers fall in love. بيسأل إذا ممكن What are الجنود you trying يحبوا to say? أو يوقعوا Do you بالغرام. think love can bloom even on a battlefield? برأيك الحب ممكن يزدهر في أرض المعركة؟ Yeah, I do. أوه، بقول له آه. I think at any time, any في أي place, وقت، في أي people مكان، can fall in love with each other. الناس ممكن يوقعوا بغرام بعض. But if you love بس someone, إذا بتحب حدا لازم you have تحميه. to be able to protect them. أوه، okay. I think so too. يمكن قصده I have أوتاكون. a favor to ask. okay، wait wait، okay. شو Don't بده worry, it'll سنيك؟ be easy. ايش بده سنيك؟ I told you before, I won't hurt anyone. I don't want you to. خالص سنيك. Okay. The elevator is stopped down there. I want you to get it to move. بقول له المصعد خربان تحت او واقف تحت، You see? فانه ساعدني عشان نشغله. بما انه مهندس That's يعني. weird. It was working before, but now it isn't. Maybe the panel's broken. يمكن لوحة Can you التحكم fix it? خربانة. هذا مهندس، It المفروض was يقدر working يساعدك. before. If it's the mechanism, leave it to me. Yeah, okay. I've got to go and swat a noisy fly. Okay. I'll قلنا stay بدي here and hold اروح the fort. افعص ذبابة Good luck. مزعجة. قصده ليكويد وطيارته. You really look like hell. Are you okay? والله سنيك قلبه طيب، قلقان عليه، بقول له شكلك تعبان، يعني متأكد انك بخير؟ Don't worry. على فكرة قلبه طيب سنيك. If I do this, it doesn't matter. I just pretend like I'm على not فكرة here. قلبه طيب. And then I'm not حزين. scared. حزين بس شكله Strange logic. شايف بلاوي في حياته. I'm counting on you. I'm counting on you. بقول له سنيك، سنيك بيحكي لهذا انا معتمد عليك، شوف هالاشي، وهذا legend يعني، سنيك اسطورة، بس حزين ولا حاس حاله اسطورة ولا هباب. بقول لك راح على رحت على الاسكا عشان انعزل وابعد عن العالم. ايه ايه هاي الطريق فتحت. انا شو كنت بدي احكي؟ إيه، يمكن المهندس قصده على سنايبر وولف انه بحبها، عشان هيك بيسال سنيك انه ممكن الحب يزدهر في ارض المعركه، لانه لما كان مسجون سنيك تبين انه معجب فيها، وانه قال لما حكى انه خلتني اطعم الذئاب وهي قلبها طيب ومش عارف ايش. I think so, maybe اعتقد انه بحبها، بس بنصحكيش تحبها فتحي لانه she's weird. يلعن وقع. يا كاميرا ها حسان. اوه من اول مرة؟ ايش هالتصويب؟ اذا في كاميرات حسان دير بالك. Focus. ايش؟ كنا رح تطلع لي على غفلة الكاميرا. اوه او كاميرتين. يا baby. شفت لما تعمل dodge على الدرج بيصير في سنيك طلع. حزين انا اسف. انا بتهزق سنيك، I'm sorry. حزين. ما تواخذينا ألبينا ستار، مش منتبه. اهلا احمد جميل، بس الكل منور اكيد يعني. اهلا طلال، بريست السيريكا، what's up؟ لا حكيت مها معقول؟ مش حكيت لها حجيلان انه جهزوا الدلة لمها، دلة القهوة. هي اجت. اهلا حسين الخولاني. حسان حسان. اهلا وسام. عليكم السلام يا وسام. What's up؟ لك انت وين طالع؟ كنا في برج خليفة سنيك، وك اخلص. طابق 22 صرنا، وك شو الوضع؟ يي wow 4، منيح اللي انتبهت. Damn حسان. هذا الصوت؟ بس بس بس. هلا نسيمة. وك وين طالع؟ يي حسن focus. او او الموسيقى حمص. شو هاد سلم؟ okay wait. طق. عم باخذ رصاص لل stinger. هي لا استنى تعال. yeah ال stinger صار full؟ طب ما هو اصلا فيش لس. oh my God هات سلم؟ oh yes. هلا ام او ارمي قنابل مشوشة لايش؟ ايش اللعبة الكلاسيكية اللي حتختمها بعد Metal Gear؟ Fatal Frame 3 رمزيته، لانه قرب الجزء الجديد، فبدي العب Fatal Frame 3 بصراحة كثير انا مشتاق ل Fatal Frame صراحة، وحاليا يعني وضعها تمام انه تلتعب هلا كويس قبل اللعبة الجديدة. It's a freaking cutscene. So the snake's finally come out of his hole. Are you واخيرا طلعت الحية من جحرها. Why are you calling me brother? ليش بتقول لي Who the hell are اخوي؟ you? انت مين؟ I'm انا مش اخوك. I'm your shadow. انا انت. انا خيالك. What? Ask the father that you killed. I'll send you to hell to meet him! لا ايش بدنا نقاتله؟ إيه، استنى استنى، ليش مصمم انه اخوه؟ انا عندي احساس قوي جدا جدا انه مش اخوه، وانما يمكن مستنسخين اشي من Big Boss، او يمكن اخوه. عندي احساس لانهم جايبين سيرة الجينات. فيا اسمع كولونيل شو عمل؟ Liquid means to bring this to an end now. طيب. He obviously planned this. Maybe the broken elevator was all part of the trap. You mean he fell اوه عطل المصعد قصدا عشان اطلع على ال roof. Destroy that hind snake. لازم ندمر You can see the hind on الهليكوبتر. your radar screen. Even if you lose visual contact, you can always check his position by radar. تقدر تشوف مكانه على الرادار. طب استنى قبل خالته تعالي. Snake? Snake هلا بتعطيني مثل، انا في هليكوبتر عم بطخ مخي وهي جاي تقول لك اقلب الطنجرة على فمها تطلع البنت لامها. هذا مثل صيني شهير. هلا بتعطينا مثل صح؟ Come on, Snake, you can Oh, do okay. it. Oh freak wait، تعال انت وينه؟ يلا شو هاد؟ يا ربي! اوه okay wait. شو ماله صح؟ اوه اخ انا عم بنطخ غلط، خبطت بالحيط يمكن. You think you can beat me with that little thing? Right? Damn, what's going on? اه والله ظابطة معي. لك لا تطخ. Damn، بس ال damage قليل. انا عم بنطخه بقوة. يي يي I'm sorry، I'm sorry، انا اسف Snake، انا اسف Snake. يي انخدعت بال look. حزين. I'm sorry Snake. عن جد auto حمص. يا اوعى تخبط في هلا. Nice فلافل، خدعت انا. اوعى تخبط بالحيط ولا؟ شو يعني؟ لازم اهرب؟ اسمع، I think I'm gonna die. Am I gonna die? ايش ما اجت فيي اهم اشي. What the hell is going on? طيري يا طيارة، طيري على الحب. غلط غلط حسان، غلط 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 غلط. كثير فوق راسي كان. Shut up! I'm gonna die. ايش die؟ انت وين؟ ولا yes! ليش تحتي صار ولا؟ كلب عم بنزل تحت. لا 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 غلط حسان، خفت اخفى اخفى. كلب. انا حاولت. وتحتي. هاي هاي هاي. كان فقعت. لا ما فقعت فيه، ضربت بالارض. كلب عم بنزل تحت. لا حسان. لك شو هاي زقيطة ولا نلعب زقوطة؟ جوي وترت مخي. وينه تحت؟ هاي بقى هلا خلص هاي. Yes. شرب. ليش eat this؟ انت ورا. ولك بتسوق هليكوبتر ولا بسكليت؟ مش هيك. شو اللي die؟ كلب هرب منه منها. ال donkey. ولك خلص. يلعن شكلك ولك اخلص. انجن كنو انجن. بطل إله. لا هو بيصيبني ولا انا عم. اوه okay. ولك شو هالحركة هي وين بتروح؟ ولك enough. خلص. ليش ليش ما صوبش؟ ما صوب. It's okay. It's okay. خلص صح؟ شو صار؟ ضرب في الرادار، قصدي طار. خلص. ايش؟ اي ما متت، ما مت. شو هالحركة الأخيرة؟ والله إنك وسخ يا Liquid، وسخ Liquid. إيد. لا هيك، لا لا هيك كتير. وبتحكي لأوتاكون إنه أنا مش بطل أفلام؟ أنت بطل أفلام أنمي. طلع. رهيب. فظيع. ايش fly؟ هي ايش؟ You're dead. رهيب. Snake أراك في الجحيم أيها السائل Liquid. Listen، Snake بطل أفلام هندية، بطل أنمي. إيش بالنسبة للشقلبية وعلى طرف إجرك غيرت مسار؟ طلع. قال بقول له لا مش بطل أفلام. لا بلاش مش بطل أفلام، ولا إيش؟ رهيب على فكرة ال cutscenes في هاللعبة من الآخر. The elevator's working. اشتغل الأسانسير، مصعد. No, that's the weird thing. It just moved by itself. تحرك لحاله بقول لي. It's headed your way now. ما. Is that so? Okay. عن جد شكله هذاك Liquid هو اللي مخرب الاسانسير. Oh, I had to take out that helicopter. بقول له هذاك الانفجار شو هو؟ بقول له ولا شيء، قضيت على هليكوبتر. That's incredible, Snake. اوه مذهل يا Snake. I just want to make sure again. This is the way to get to where Metal Gear is being stored. Damn, Yeah. man. The entrance to the underground maintenance base is towards the back of the عن snowfield جد ahead. رمزي. Okay, find a safe place to hide out for a while. I'm going underground. I know, I know. You don't have to tell me. شوف لك And مكان stay تخبى out of فيه my بقول له. way. Don't try to be a hero or anything. Okay. Call me if you need to. هو انت مخلي مجال يكون في حدا hero Snake؟ للأمانة عليك مشاهد ولا الانمي؟ انا كنت موضوع المشاهد هذا قالقني شوي في اللعبة، لانه انحكى لي انه حسان دير بالك في كتير مشاهد، بس للأمانة كل مشهد احلى من الثاني. ال fight مع النينجا، حركات نينجا، Raven، Ocelot. I mean، انا على فكرة استهلكت كتير health. بس it's okay. نروح على المصعد. اشتغل. لا لا انا مش بطل افلام، بلاش، ستي بطلة افلام. يخرب بيت Snake. حركاته رهيبة. او what؟ الاسانسير هو هون؟ لا لا خلص ارجع ارجع. فكرت في اسانسير هون ممكن ينزلني. What? او مين؟ لا رجاء، كنا في حدا بيحرق او شيء، رجاء ما حدا يحرق اشي بخصوص القصة، لانه انا ما بعرف اي اشي بالسلسلة نهائي، عن جد ولا اشي، صفر. فرجاء انا بدي health، اريد health. والله سلاح خرافي، ها رهيب. بس الحلو في هاي السلسلة في هذا الجزء انه الاسلحة اللي مثل هيك اعتقد ما بتكون فعالة ضد جنود او اشي، صح ولا عادي؟ شكرا يا زهران، الله يسعدك. المرحلة هاي بتذكرني ب Code Veronica. وين بالضبط حجينان؟ اي مرحلة؟ قصة الهليكوبتر؟ اوه، واحنا بنقاتل هداك اللي جوا الطيارة ولا اشي تاني قصدك؟ مش عارف. اوه الاسانسير تحت هو. Yeah. How do you find the game so far? It's all my time favorite game ever. والله يا خلودي فانسيتي. To be honest, I'm struggling with the gameplay, with the controller, but as a game, it's amazing. It's amazing. I'm extremely invested in the story. But I'm struggling with the controllers. Yeah. طلعنا برج خليفة، هلا بدنا ننزل برج خليفة. وانتو شو اخباركم اليوم؟ شو تغديتوا؟ عبد ما نوصل. كيف كان يومكم؟ شو الوضع هذا؟ خلص فيش. طب تنزل بحبل، تطلع بحبل. منيح اللي دمرت الكاميرات. انا فيش اي كاميرا بشوفها بوجهي اسلخها كف. اخذت health؟ ولك وين متخبي كان هذا وليه؟ اشتغل؟ اهلا علي محمد، اهلا ايزك. اكلنا الدولمة وقت صحتين. مساء الخير ابو عماد. طلع علي زي الزفت. اوه والله ما يا وسام انك فظيع. What's going on? طب wait، استنى استنى، خليني اعمل ايوه استنى استنى، بلاش نموت ولا ايش. نعيد من عند عمو هليكوبتر حل عني. ال save ببلاش في اللعبة هاي. هلا بتقول لك عندنا المثل اليوم إيه، يمآمن للرجالة زي اللي مآمن سندويشة فلافل بدون حمص. What؟ شو؟ المهم اي مثل صيني ومشي حالك. يلا تفضل. ها. Snake, in China they say, when walking through a melon patch, don't adjust your sandals. That means that when things get really bad, you have to try to remember what's important. Keep things in the proper perspective, okay? حلو الموضوع، بردش عليها هو. انا بحس انه لما تحكي له مثل هو باخذ له قيلولة، بس على الصاحي باخذ له قيلولة اقل من دقيقة هيك. ورقصني يا جدع. كم الرطوبة عندنا؟ لا على فكرة الها يومين لا فيش رطوبة كتير، قبل كان اشي من الاخر. نمر القحطاني، نعم ضغطتين على المصعد وبيجي بسرعة. نعم نعم، هذه معلومة مش ناسي مين حكى لي اياها، بس اكتشفتها مؤخرا. صحيح للأمانة كنت أعاني من موضوع المصعد هذا يا معلم، بس صحيح. جهز حالك، أنا جاهز. يسعد هالمساء super duper fuper cuter cat. What's up? Snake, there's something I forgot to tell you. في شيء نسيت أحكي لك إياه. There were 5 stealth في كان camouflage prototypes خمس in my lab. أزياء If you تخفي. take out the one I'm wearing, أنا that لابس leaves واحد، 4. بضل Hey, 4. This isn't first grade math class. I thought بقول له I'd حس get حالي one for بحصة you, الرياضيات so I بالصف went back to the الأول. lab and Yeah. the 4 suits لما were رجعت عشان missing. أجيب لك واحد لقيت الأربعة Also, مختفيين، about في حدا the ماخذهم. elevator that I checked out. It's really strange. بالنسبة It was للأسانسير like someone was intentionally كأنه في holding حدا كان قصدا You were ماسك riding الأسانسير on it. وبدوش إياه Did the weight يتحرك. limit warning go off? That's another thing that bothered me about it. The warning went off, and I know I couldn't be over the limit. How much do you weigh? واحكي لي في مشكلة في About الأسانسير 135. إنه كأنه But that تقيل. elevator had a weight limit of ثقيل. 650 pounds. It would take at least 5 people مش to go دائما over that الأسانسير limit. بيكون في حد Look out, معين. Snake. The guys who stole my stealth prototypes الناس are اللي there سرقوا with you. أزياء التخفي معاي بالأسانسير، عشان هيك. What? Snake, now die! كلب. No! No what? سنة! يلعن. كلب. Damn. إذا هدول اللي كانوا ماسكين الأسانسير مش الكويد. طب أنت الثاني أوتاكون هلا فطنت تجيب لي زي؟ قال بقول لي في مختبري في 5 أزياء، أنا أخذت واحد ضل 4، ولما رجعت على المختبر أعطيك أجيب لك واحد لقيت الأربعة مسروقين. ما احنا كنا في المختبر معكم مع نينجا. هلا فطنت؟ أنا من وقتها وأنا بقول يا عمي أنت فيش غيره هذا الزي؟ هات لك واحد، طلع فيه 4 وانسرق وهيهم ماتوا. بديش ألعب. هلا والله بسباردا. ولا يهمك يا سباردا. استخدم الكاميرا الحرارية، ليش في إشي؟ عشان أقاتلهم؟ مبينين كاينين. إلا إذا في إشي تاني. في كاميرا، سامع صوت كاميرا. في صوت كاميرا. عندي كاميرا حرارية. نعم نعم عبد الرحمن، yes I do. ها اهم شيء ال health عمي، اهم شيء ال health، اهم شيء الصحة. سامع صوتك، ما راح اتحرك. ليش؟ Yeah, okay, we're fine. Damn. سام. Freaky. هاي هاي اللي فوقي دمرتها انا، يلعن فسفوسك. انقذت، فكرتك وحده تاني فوق راسي. اعطوني health. شو هذا؟ Phantasm؟ هذا تبع ال yeah okay. شايف يا رمزيته، ما هو مع التكرار صار الاشي ازبط. والله يا White Tiger كابتن سوباسا، للاسف اللعبة انا بالنسبة لي شايف انه ما ضل فيها اشي ينعمل صراحة. كنت متحمس لموضوع الاونلاين، لكن بالنسبة لي الاونلاين مش ظابط ابدا. وهي رجعت لنا Sniper Wolf. هي صوت ذئب. يا ريت لو تتخبى سنيك. ايوه والله حركات هاي اللعبة. يوه شو هذا الصوت؟ Snake, are you okay? هل أنت بخير يا حية؟ يا أفعى؟ Any other stealth prototypes? No, there were only 5. So, فيش أزياء تخفي أبدا. What are you talking about? Someone's shooting at me. في حدا بطخ علي. في الإعصار الجليدي. إنها هي. Sniper Wolf. القناصة الذئبة. It's definitely her. Otacon. You sound like بحكي له شو قصتك اوتاكون، شكلك مبسوط. So then what is it? بحبها على فكرة ومعجب فيها. Snake, please don't kill her. أرجوك لا تقتلها. Please. She's a إنها good إنسانة person. جيدة. You'd know that if رح you تعرف talked هذا to الشيء her. إذا حكيت معها. والله حكينا معها وشكلها مش مزبوطة نهائي اوتاكون. تفضل. Shut up سابر حمص. ولا معبرتك اوتاكون، روح يا زلمة. No, you can't. Don't get between a wolf and its prey. لا توقف بين الذئب وفريسته. You see, women naturally My make God. better soldiers. Wolf, don't Sniper, do shut up. this. Snake, I'm near. اوتاكون رجاء، هذا الإعجاب اللي أنت فيه بمر، لأنه المخلوقة مش شايلتك من أرضك Well, أعتقد a يعني. message from me is a message from death. لا تكون خروف انمي. You will know death is close. Please, Wolf, Snake, no. Quiet. Don't get in our اسكت، way. ما توقف بطريقي. For Meryl. You men are so weak. You can never finish. نحفة what you سنايبر start. حمص. ايش fight؟ لا استنى اعمل save، مش مرتاح انا. ايه موسيقى fight. تعالي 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 مريم نور، بدي اسميها مريم نور، هاي كلها امثال في امثال. تعرفوها مريم نور اللي بتقولكم كلوا حشيش وكلوا تراب؟ تعالي مريم نور، بتقول لي مثل. Win, Snake, win! فوز سنيك فوز، بلعب football ما انا. Yeah yes, go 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 سنيك. استنى طيب يا قناص. Okay انا ورا شجرة. ها استنى، والله صادتني بنت الحمص بك. استنى يا اصلا غلط. I'm gonna die I think. انزل هيك، ايوه. ولك اصحى. غفي سنيك. استنى بس نفهم شو بدنا نعمل. بدنا اشي يساعدنا. لا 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 لا، هذا مزعج. كيف بدنا نشوف؟ لا استنى، oh my God، لازم توقف. انت واقف اصلا. يلا تنغامر. سنة. ولا لا استنى، سيبك سيبك، بدنا نفهم. لا oh can we، احنا بحاجة ل night vision على فكرة. لا هيها. حسان لا تنهبل. توب توب. لك وينك؟ كنت لا يا اهول، يا اهول، اهول بدي اقول سنة. يا ابن الحمص. يا it's okay. ايه اجيت بدي اعمل zoom، عملت فنونس فطلع بنونس. اوه في الخصر. اخس. لا لا استني تعكمني. ايوه. حمود. مين حمود؟ حسان خذ لك حبة فنونس. انعجقت انا. اظهر وبان عليك الحمص. لك خلصينا، راحت مفعول البنتا زم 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 زم. وينها؟ وينها؟ يا بنت كا donkey. يلعنها موترتني. طلع لي هل ينجن انجن الزلمه. بوم بوم. حسان 900,000 غرق. حسان ياهو. اوه في الراس. اوه okay حسان ركز، ممكن ترجع شو. اوه في الراس حسان. بن بن بن. اقعد. انتهت. المشكلة ال sensitivity عالية كتير بالايد، كتير عالية ال sensitivity. يا خداع عمل لي نونس. انجن الزلمة. لا لا لك وينها؟ Oh, I'm gonna die. يا عم ال sensitivity حمص بالتبولة ولك عالية كتير، مش عارف. yes هيك منيح. علقت بالشجرة. حتى التحكم عندها مش ظابط. وين راحت؟ يحول. اوه شفتك شفتك. خلاص. حزينة خشت بالشجرة، شفتوها؟ حزينة. حتى العدو بيعاني من التحكم في هاللعبة. العدو بيعاني من التحكم في هاللعبة. اجت خشت بالشجرة. انا اسف ايتها الذئبة الحولة. حزينة تبهدلت. You are the best حجينانو. اي دراما؟ شو اللعبة اللي ما بتحبيها مهش؟ على ايش تحكوا؟ انا يوسف حسام. شكرا ايفا. حزينة تبهدلت sniper حمص. صادتك ولا صادتك ولا اشي، مسخسخت البنت. خلص طخيه. طلع طلع جاكي شان. fuck، شو هالفيلم الهندي؟ صادها اكيد. يعني من يعني لو سمحت سنيك، يعني اوتاكون بشوفك بتعمل كل هالحركات وجاي يقول لك بطل افلام وانت بتقول له لا، يعني come on. صوت الذئاب زي اللي بيحزنوا عليها قاعدين انها عيدت. يا she's dead. حلو موضوع الحيوانات، انه هداك غربان اللي تبع الدبابة وهذه ذئاب. يا حلو هذا الموضوع، بيعجبني صراحة، بحب هيك. برهاف. واي. في اغراض. انا كل بالي لانه حكى انه في عاصفة ثلجية وهيك فمش راح اشوف، فحطيت ال night vision automatic، بس طلع لا بدوش night vision. الهبلة الهبلة واقفة في مكان مضوي. يي حسان في كاميرات. اوه في او في cutscene. يا موسيقى حزينة. I've waited for this moment. انتظرت هذه اللحظة. I am a sniper. أنا قناصة. Waiting is my job. الانتظار هو وظيفتي. خردقت. Never moving a muscle. ما أحركش ولا حركة. Concentrating. وأركز. وأتف دم. I am lung shot. You cannot save me. رصاصة اجت في الرئة. Please. ما حتقدر تنقذني. Just بتقول له. finish me quick. بتقول له خلص علي بسرعة واخلص. I am a Kurd. أنا I've كردية. always dreamed of a peaceful place like دائما this. كنت أحلم في مكان مسالم زي هيك. A Kurd. كردية. So that's why you're called Wolf. عشان هيك بيطلقوا عليك اسم الذئبة. I was born on a battlefield. انولدت في أرض المعركة. Raised on a battlefield. تربيت في أرض المعركة. Gunfire, sirens, رصاص، and انذارات، screams. صراخ. هذا اللي They تربت were عليه. my حزينة. lullabies. حزينة. Hunted like dogs day after day. Driven from our ragged shelters. مأساة. That من ملجأ was my لملجأ من life. هي صغيرة. Each morning I'd wake up عايشة بحروب. and find a few more of my family or friends كل مرة بصحى dead beside بلاقي me. أعضاء من I'd عائلتي أو stare at أصدقائي the ماتوا. morning sun and pray to make it كل through يوم the بتمنى day. إنه اليوم يعدي بسلام يعني. The governments of the world turned a blind eye to our misery. But then الحكومة غضت النظر عن اللي بيصير معنا. بعدين هو ظهر بطلي. مين؟ Saladin. سالدن. مين He took سالدن؟ me away from all that. أخذني من كل هذا الهباب. سالدن. مين سالدن؟ You mean Big Boss? أوه Big Boss اسمه سالدن؟ Big Boss هو اللي خلينا نقول Became رباها؟ a sniper. Hidden, صورة قناصة. watching everything through a مختفية. rifle scope. وبشوف كل شيء من منظار Now I could see القناص. war not from the inside, but from the وهلا بشوف outside. الحرب مش من As an الداخل بس من observer. برا، كمشاهدة أو مراقبة، observer. I watched the brutality, شفت العنف the stupidity of وغباء mankind البشرية through the من scope خلال of my منظار rifle. القناص. عمارة يلا هلا شوي بس. أوه يي حزانة الذئاب، ما هي كانت تطعميهم وتربيهم. I joined this Wow. group of revolutionaries to take my revenge on انضميت the world. للمتمردين عشان أنتقم من العالم. But I have shamed myself and my people. بس أنا جلبت العار لإلي I am no ولناسي. longer the wolf I was born to be. In the name of vengeance, باسم I sold الانتقام my بعت body جسدي and my وروحي. soul. Now, I am nothing more than a dog. أنا حاليا مش أكتر من كلب. لا أنت ذئب، شو كلب؟ في فرق. Wolves are noble animals. الذئاب They're not like حيوانات dogs. نبيلة، In مش Yupik, مثل the الكلاب. word for wolf is Keglenek, and the Aleuts revere them as honorable cousins. أوكي بيحكي شيء غريب. They call mercenaries like us dogs of war. بيحكوا عن المرتزقة اللي It's زينا true. كلاب الحرب. We're all for sale for some price وهذا or حقيقي لأنه another. إحنا كنا بننباع You're وبننشرى different. بسعر معين. Untamed, بس أنت غير. solitary. You're no dog. You're a wolf. جامحة ومنعزلة. تعيط قاعدة Who حزينة. are you? أنت مين؟ Are you Saladin? شو هالاسم هاد Wolf. سالدن؟ You spared Merrill's life. أنت أنقذتي حياة Even when I'm just an Meryl. onlooker, I don't like to see women or اوه children ما get بحب hurt. اشوف نساء او اطفال Rest بيتعرضوا easy. للاذية. You'll die عشان as هيك ما proud wolf قتلت you ميرل. are. ارتاحي ورح I تموتي understand. بشرف. I wasn't waiting to kill people. انا ما كنت استنى انه اقتل الناس، كنت استنى حدا يجي يقتلني. A man like you. You're a hero. انت بطل يا سنيك. Set me free. ارجوك حررني. خلص اقتلها، على فكرة عم تتعذب قاعدة. شوف الذئاب كيف زعلانين عليها. Damn. إيه، طلع هذا. Why? ايش why؟ Why? كانت تخلص علينا انت الثاني. I loved you. حبيتك. Okay وانتي ما اظنش صح؟ I don't think so. What is it? My gun. سلاحي، بدها سلاحها. Give it to me. حزين كأنه اعجاب من طرف واحد هذا اوتاكون. She is part of me. عمي انت خذ لك مسكن او اشي، لان الامانة اجرك معك لحمص. العشاء الولهان وصل يا حزين. طلع الذئاب، انا شفقان على الذئاب صراحة. Everyone is here now. على فكرة الحيوانات قلبهم جدا نقي. Okay, والله. hero. قلبهم جدا جدا Set me نقي. free. Goodbye. ما في عندهم شوائب في مشاعرهم الحيوانات نهائي، ما في شوائب. ديخ oh my God. طلع بس على منظر، على نظر الذئاب. Oh damn، هاي اللعبة درا yeah. حرام. Damn. Snake, you said that love could bloom on a battlefield. اهلا احمد امام. حجيلان ايش بتعمل؟ حزنان عليها برضه. But I couldn't save her. حاسس بالذنب لانه ما قدرش ينقذها. What are you doing? اوه رجع لها المحرمة I don't need a تبعتها. handkerchief. رجع Why? القماشة تبعتها. I don't have any more tears to shed. حزين اوتاكون، come on. I'm going to the أهلاً underground أمل base. سالم. We're out of time. I know. اهلا ماشي You'll have to يسلموا. protect ماشي yourself يسلموا. now. Don't اهلا احمد trust الماجدي anyone. و Terminator. Yeah, If I can't stop Metal Gear, this whole place will be bombed to hell. لازم اوقف Metal Gear ولا راح يتفجر المكان كله. yeah. Metal Gear. We might not meet again. ممكن ما Don't نلتقي مرة lose the تانية. codec. I'll be behind you all the way. لا تخسر وسيلة الاتصال، رح اضل معك وادعمك. Thank you يا You can اوتاكون. leave anytime. Get a head start. A head start on your new life. ابدأ حياتك الجديدة من هلا، انسى كل شيء وابدأ حياة جديدة بقول له. معلش عم بشوف message من الشغل بس عشان هيك. Metal Gear. Snake! What was she fighting for? لإيش، ايش سبب قتالها بقول؟ لإيش كانت What am I fighting for? لإيش كانت تقاتل وأنا لشو عم بقاتل؟ What are you fighting for? وانت بتقاتل ليش؟ شو السبب؟ ليش بتقاتل؟ If we make it through this, I'll tell you. إذا نجونا من هالبلاوي اللي عم بتصير فينا Okay. رح أحكي لك بقول له. I'll be searching too. I'll be searching for you. Fatal Frame. Why do you kill? Fatal Frame رهيبة. ضلك يقهرني بال stealth تبعك انت يا بقرة. نفسي يكون معي stealth. Why do you kill? I keep searching for you. Okay. مش يهاجموني الذئاب هلا يخلصوا علي. هاي سعاد. معاك اشي زي كالعادة. اهلا علي العنزي. يعني بقدرش احملها. Yeah okay بلاش. انا شفت كاميرات واشي. اوه في اشي هون. لا لا ما فيش اشي. حسيت في اشي. Damn. وين الكاميرات؟ هيهم. لا لا لا. Yes. كل شي full. يمكن هدول الغرف حاطينهم عشان اهرب منها واشي. انا بحب عمي اهاجم، يا بتزبط معي يا بتزبط ما بتزبط. بحب احلى health. Bandages, we need bandages. اوه عن جد هم حاطين هدول الغرف عشان هيك. Yeah. اوه box. لايش هاد box جديد؟ ولا استخدمت ولا box، استخدمت box واحد وعملت له بعينه بخ. Snowfield. انا بحب كيف بصير. طلع على فكرة بدي العب هيك اسرع. اسمعوا فظيع قديش سريع سريع. اوه oh my God يا عم شيلها. لا oh my God what. نعم اهلا بنت الجنوب. انتهت اللعبة؟ لا كوكي ما انتهت اللعبة، اللعبة لسه بدها. بعرفش قد ايه بدها، بس اكيد مش هذه هي اخر boss. وين رايح انا؟ What? What is this? Bandages, I need ba. وك حسان معنا اشي بيحول. Should we? اوه استنى بس في باب. No no wait wait go back go back. وين نزلنا تحت الارض؟ Damn. اوه طلع هذا الحزن. اوه مسكر الباب هذا. Yeah okay. اها انت ليش فيش كاميرات؟ في افخ ولا؟ Okay oh my God I'm sorry، انا اسف، انا اسف بديش العب. طب انا حاولت ابعد عنهم لكن العمى. ليش رجعت؟ ليش رجعت؟ عشان تجيب العيد بكل شكل ولون. اوه okay خلص خلص، روح انزل السلم، طلع هذا الحزين. اعمل save وكمل بكرة. ليش؟ شو السبب؟ ما فهمت. انا رح اعمل save بس رح اكمل، يعني مش رح اكمل بكرة. تعيش وتاكل غيرها. ايه حاكل كثير في هاللعبة العجيبة. In China they say, the snake, knowing itself, strikes swiftly. It means that if you have confidence that what you're doing is part of your true nature, there should be no hesitation. I don't know whether... Girl, خلاص. What the hell? شفت فضيحة The Last of Us Part 2؟ What? هذا موضوع كتير قديم، بس انه طبعا. Yes. موضوع كتير قديم. Can I? Yeah. في كاميرات آت آت، ركز. في فنو. أنا ليش حاطط ال mask هذا؟ Oh my حمص. نان. أنت هون؟ فضحنا صح؟ Okay. لا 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 لا. يا حمص. بنسى قصة ال nun هاي. تعال. في حدا اجى ركض. تعال. بس يمكن الدم يفضحنا. حسان كان كان اعطيه منوم. في حدا اجى صح؟ اسمع يا oh my God. في حدا؟ Yeah. ولك اخلص. Yeah okay. Hi ماريا. انت شايف اللعبة مملة؟ لا انا شايفها كثير حلوة. استنى حسيان. There is a freaking Why? حسان. اوه وك هاي تحت. وين راحت؟ No حسان. طب بقدر اشوت عليهم من فوق؟ اوه هي انا شايفها. Okay بقدرش اختصر. نفسي اختصر الموضوع. انا damn I think اني what the hell. طب بقدر مثلا هاي هاي ها yes هيها زبطت. قد إذا روح على الجهة الثانية يمكن تزبط. هيك هيك وهيك. Yes. طب سؤال، وين اروح؟ أوه. اخ انت شو وضعك الهلثاوي مستر سنيك؟ سنيك. اصحابي اللي بيسالوني امتى بدك تنهي البث وامتى بدك تنهي، انا بصراحه بتزعلوش مني بس بستغرب من هذا السؤال يعني شوي. مش عارف شو الفكره من هذا السؤال، يعني انا بعرف انه الاغلب بيسال امتى بدك تبلش stream عشان الواحد يظبط وقته مع وقتي مثلا يعني، بس امتى بدك تنهي stream ما بعرف. هل انا الوحيد اللي بلاقي الموضوع شوي غريب؟ بس على العموم امتى بدي انهي ال stream يعني كمان شي 40 دقيقة، لانه انا عندي شغلة يعني على 10:30 في عندي شغلة خاصة بالشغل يعني، ف هاي هذا الوقت. يا ولا يهمك يا علي العنزي. انا وين؟ انا حاسس. اوه انزل. دي اوه I'm sorry فتحي. عم ناخذ stinger قاعدين. bee armor، هيك درع، bulletproof vest made of special fibers when equipped damage. إيه درع بيخفض شو اسمه؟ إيه ضرر. بكره ان شاء الله بدي احضر الانمي. انا ما حكيت بدي اكملها اليوم، ما جبت سيرة اني بدي اكملها اليوم. انا بدي اضل العب لل10:30 وبعدين خلص. ما جبت سيرة اني بدي اكملها لأن مش عارف قديش بدها اصلا. انا وين؟ What؟ ما بتقدر تخلص الشغلة واحنا معك على stream؟ لا لا للاسف ما بينفع. لا والله MQH. الله يسعدك. بالعكس راح بيتسلوني، بس لا ما اوه في باب. طب ليش هلا ايش؟ شو هذا؟ What the hell is this؟ شو يعني هاي؟ اهلا سيلفر، اهلا مشرق. حدا فاهم شو لازم اعمل؟ امسك الحبل اللي فوق. كيف؟ عمو ما بنط. عمار انت موجود؟ حس حالي علقت معلم. علقت. وهذا الباب هذا ايش هذا المنظر؟ ازحف؟ يا يمكن صحيح. اوه صح، مين اللي قال لي ازحف؟ زياد العنزي، الله يسعدك. بس المنظر غريب. في عند في انابيب. يا okay من تحت مش منتبه. اخ okay استنى، قلبت Resident Evil 3 man. اوه اخ يا okay we're dead. حسان ركز يكون في كاميرات ايش. اوه لا يا okay اعطوني health. والله ست الدرع هاي رهيبة. هاي health يساعد فلافل. That's nice. Yes حاتم لقد okay relax. أوه. حل بدك تقعد تعمل لي فيها is anybody there shut up. C4 that's nice. بدي قديش في معي health؟ Yeah okay. طب هذا ال bulletproof شو اسمه؟ يعني تأثيره كويس؟ بخفض ضرر منيح للي بيعرف؟ Yes فلل ال health. في باب تحت. Okay, let's go. Wait, wait. Hello. Okay ممتاز. هذا اسانسير كنه مصعد كبير. Oh yeah, it's a freaking elevator. Let's do it, Jackie Chan. والله سوبرمان استحي يعمل مثلك عمو سنيك. سوبرمان، سوبر سنيك. رهيبين. اوه طب استنى. Oh my God. وين؟ استنى انا شو بعمل قاعد؟ يلا يلا اسرع عمو. الكاهية تاخدك. Are we done؟ مش هم أربعة؟ مش هم أربعة؟ What؟ في تاني؟ بتشوفون abandoned. ما عنديش بلاي ستيشن 5 والله يا غامدي. على الاغلب راح اشوف الموضوع بكره على تويتش. يعني بعرفش اذا راح ينزل شو اسمه، اذا راح ينزل فيديو على اليوتيوب ولا اشي يبين الموضوع، بس لانه ما عندي بلاي ستيشن 5 والموضوع حصري على البلاي ستيشن 5، فما ما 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 عنديش قدرة اشوف. ولك بس. Yeah. Oh yeah. يا عمي صوت ال health. هو عن جد الاشي اللي بحسسك ان اللعبة قديمة. او احنا وصلنا صح؟ اوه احنا اوه another elevator. Yeah, okay. احيانا احس حسان بعوض في الالعاب اللي فاتوه وهو صغير. على فكرة. اوه لانه في كتير العاب يعني زي هاي كتير كتير مشهورة، ومثلا اخوي بيعتبرها لعبة الطفولة، انا ما عنديش اي فكرة عنها، فبصير عندي فضول. في شيء بدي احكي لك اياه عن نايومي. دكتورة، هاي المحادثة مؤمنة؟ نايومي. I was in the FBI too, you know. I didn't know that. أنا كنت في ال FBI. Dr. Hunter's story. صعب عمار، يعني أنا عندي نص ساعة حاليا، بعرفش إذا اللعبة ضايلها نص ساعة. okay، بس أنا ما بقدرش أكثر من نص ساعة. And then going undercover to investigate the mafia in New York. Yeah, what about it? ايش معنى نايومي؟ القصة اللي حكيت لنا اياها عن سيدها والتحقيق في المافيا في الخمسينات كذبة. قال قال ما عجبته قصتها فتحقق منها، طلعت كذبة. مفكرها جاسوسة. Didn't Naomi say that her father was Japanese? أبوها إنه حكت إنه أبوها ياباني، صحيح. Hoover was head of the FBI. There wasn't a single قال على أيام إدغار هوفر ما كان في ولا موظف آسيوي أو محقق آسيوي، والتحقيق تبع المافيا اللي المفروض حكت إنه بلش بالخمسينات وبلش بالستينات في شيكاغو مش في نيويورك. نايومي كذبت علينا. ليه؟ Too many strange things are happening. Are you saying معقول هي عن جد جاسوسة هاي؟ I don't know. Either that or she's working with the terrorists. شكلها بقول لك ممكن تشتغل مع الإرهابيين. I'll call. In the meantime, be careful. Wow. ايش قصة الغربان؟ Hello. اهلا ماكس. Damn. شكرا على 91 like. Damn my best friendo. يلا ضايل 9 likes to the 100. مين يزود 100؟ مين يزود؟ لازم نعمل save على فكرة. اوه مشان ما نعيد قصة الاسانسيرات هاي مش عارف ايش. Mei Ling, how's Naomi? اوه Huh? She's fine, I guess. What's up? خلص اسكت. What do you want, Snake? If you What? want to talk to Naomi, why don't you call her? Yeah, I guess so. وك سنيك shut up. Strange guy. جد انك خالص سنيك. بيسأل هادي مريم نور، بقولها شو اخبار نايومي، بسميها مريم نور هاي عاد ما بتحكي امثال. نايومي. Good luck, Snake. اوه يا okay، اتصل بنعيمة. هذا فتحية. اوه ليه ما اتصلتش في نايومي انا؟ Oh damn. What's that? اوه هات تبع الدبابة. تبع الدبابة هان. ما قالت مثل، مش مستعجلة كنها. Welcome, Cossack. شو حامل على ظهرك؟ هذا قلب نيمسيس. اوه زي نيمسيس. مش نيمسيس كان حامل على ظهره مكيف؟ هذا حامل على ظهره سفينة. This is the end of the road for you. هذه نهاية طريقك. أليس كذلك يا أصدقائي؟ أصحابك غربان زيك man. تحمسوا قال بقول، تحمسوا. Ravens aren't scavengers like most people think. They're simply returning to the natural world that which is no longer needed. Sometimes they even attack wounded foxes. You were the one in the M1 tank? انت اللي Must كنت have في been a tight الدبابة. fit for a big boy like you. بقول له اكيد على حجمك الكبير هذا الدبابة كانت ضيقة عليك. That was no true battle. صار يضحك. The ravens and I were testing to see what kind of man you were. The judgment is decided. أنا والغربان The كنا عم ravens say نقرر you are a true نوعك. warrior. الغربان أصدروا الحكم. شو هاد؟ وقالوا إنك محارب حقيقي. شو هذا؟ Am I hallucinating? بهلوس بقول لك، أنا بهلوس. I can't move. مش قادر أتحرك. شو هاي القوة؟ The raven has put the mark of death الغراب upon حط you. علامة الموت عليك. مع شعرك. Blood from the east flows within your veins. دماء الشرق تمشي في عروقك. Ah, your ancestors أسلافك. too were raised on the barren plains of Mongolia. أوه، سنيك أصله من Inuit منغوليا؟ and Japanese are cousins to each other. أصل سنيك من منغوليا. بقول لك أسلافك تربوا في حقول منغوليا. There's no crows in my Damn, family that's nice. tree. You ready? I am not fond of snakes, but you are family, so I معتبره cannot من عيلته لأنه complain. بحكي له But إنه there will أصلي be وأصلك no يعني holding قريبين من back. بعض. هو أصله نسيت شو حكى، بعرفش من وين، بس حكى أصلي وأصلك قريبين من بعض. أصله من منغوليا. شو اسمه؟ سنيك؟ That's nice. You live in Alaska too. You know of the World Eskimo Indian Olympics. سمعت With عن that أولمبيات strength, you الإسكيمو must have been trained الهندية. in the stick pull and four-man carry. كأنه كان بطل Yes, you الأولمبيكيات are هذا. right. But there is الأولمبيكيات. another event that I excel at. It is called the ear pull. It's an event where two opponents pull each other's ears while What? enduring the harsh cold. It tests spiritual as well قال هو as شاطر في physical مهارة شد strength. شد You wanna pull الودان. each other's ears? بدنا نشد ايدينا بعض. But the spirit is the same. Rejoice, Snake. Ours will be a glorious battle. This isn't glorious. It's just plain killing. Violence isn't a sport. نشد ايدينا بعض. اهلا سالم، عليكم السلام. See if there is iron in your words. اهلا ليون كينيدي. يا شيخ what لك، شو هاد؟ طلع the Hulk. اوه طلع هي اميتابا سنيك، بدل اميتابا تشان اميتابا سنيك. Damn! طلع slow motion دراما. على فكرة هاي اللعبة بحاجة ل remake. طماطم خجلانة، والله فهمت انك مش حابب اللعبة، والله فهمت رجاء يعني، بس خلص okay فهمنا. Fight كمان fight؟ لا what؟ شو هالكشاف هذا؟ Okay wait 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 wait. اوه الموسيقى اللي شغالة، نعم. هاي اللعبة عن جد بدها remake يا عم. المشاهد هون رائعة، متخيلين بال remake كيف ممكن تكون؟ Damn. انا عملت save؟ عملت save. هات شو رح يحكي؟ Raven is half Native Alaskan American and half Inuit. He was ايش raised as a Inuit؟ shaman and they say he has supernatural powers. عنده supernatural powers عن جد. ثبتني بارضي وحط على راسي غراب. Served as a special operative for Vympel, the Soviet ultra-secret special forces unit. In 1993, he was demoted by President Yeltsin following his coup d'etat, so he fled the country and became a mercenary. بدي تحكي لي شو عمل After هلا؟ that, he joined those rent-a-war bastards at Outer Heaven Inc. He stayed there until he joined us in Foxhound, thanks to a strong recommendation from Revolver Ocelot. That cannon he's holding is a 20mm gun. You usually see them mounted on fighter planes. You can't take Wow them on in a السلاح اللي حامله، بقول لك بالعادة بنشوفه محمل على طيارات. He's a graduate emeritus from Alaska University, so he's a quick thinker too. In any case, you'd better not try to attack him from the front. ما تقاتله من Normal weapons are الأمام. no match for his 20 الأسلحة العادية ما لها أي تأثير. Sides or behind. قاتله من الجنب أو من ورا. هاي ايوه، حابب اجرب شغله، انا حابب اجرب شغله من زمان، انه هل ال C4 وينه؟ هل ال C4 بيعمل يعني قد يكون بيعمل تأثير؟ اوب اخ بس 4. او طب ما تجرب شغلة تانية مثلا. ما زبطت، فكرتها رح تزبط، حسيتها رح تزبط. نعم. ايش؟ ما هو حكالي قاتل، حكالي قاتل من الخلف. شافني، تخردقت خردقت. انا الحط. تعال فاع ال C4 فيه. yes والله زبطت، زبطت والله زبطت. حطها في نفس المكان. ايوه ايوه تعال تعال تعال. والله زبطت يا okay. اوه نعم ليش صار بيمشي بسرعة؟ انبسطت انها زبطت. okay في شو في؟ طير طير. ايه خبطت فيه؟ ايه عم سلام عليك. تعال هون، وين هو وين القنبلة؟ هون؟ هيها. What's going on? ايش في؟ جاي ركض، والله جاي ركض. اركض، وقت صار يركض. دقستني يا فنونس، يفرتني يا. okay ايوه تعال تحت من هون. قصدي اخس بطل ينزل. نو لا حسين. اخس wow سريع. لا انا خدعت كلب. بيحرك الاشياء. What is he doing? صار سريع. وينه؟ هيا هيا استنى استنى استنى، بس احكي لك، بس احكي لك. يخرب بيتك ولك شو هاي اللعبة زقاتها صارت. ولك وقف. ايه ما بيهدى هذا، انجن مان. هيني هون يلا تعال. ما بيهدى، بضل يركض هيك زي المجنون. صدتك صدتك، بس يا ريت لو معي اكثر C4. استنى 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 استنى. يا هاي مش عم بيهدى، بس بركض. ولا انا ولا oh my God، انا كمان مش شايفه، ما استفدتش. انا بحاجة للرادار. مش عم بهدى. طب شو الفكرة؟ الفكرة C4 بس مش عملية ابدا. مش عمل الموضوع، هو بس بلف، غير الحركة. يا ريت لو يعطوني C4 بزيادة. هذا ايش؟ oh my God، ولك بيمشي زي الروبوت. بدي اجرب. Wow man سريع، مش عارف وينه. اخس ولك وين رايح؟ طب تعال تعال يسلوك كثير over الزلمه. ولك اطلع من هون. هي هيك على فكرة شكله هيك، بس بدي اصور. يا اجي من وراه صح؟ اخ علي. طب تعال تعال لسه، تعال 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 تعال. ولك شو هالغش؟ وينه؟ مش قابل يهدى، وك صوت نفسه وترني. ولك يخرب بيتك. What are you doing? لا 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 يا حسان. اخ الموضوع مش كثير صعب، بس انت وحظك في الننونس. Damn damn damn، وين اطخ طيب؟ Oh wow wow dude, that is not nice. What should I freaking do? أوه. بدي اجرب الرشاش. Wow صوت نفسه موتر. اخو الدرامز. ولك يخرب بيتك. خلصني. لعن فسفوس ستة. ما في، مش عم بتأثر، مش عم بتأثر. شكل شكلك. No, what the hell is this? وين قنبلتي أنا؟ هيها حزينة. تعال تعال، سلام. ولك ليش مش قابل تيجي من عند القنبلة يا وسخ؟ You freaking. نفسي افهم شو بيعمل وليش كثير بركض هيك. بطل يطخ علي. مهلي ولك انا تعبت عنك، للامانة نفسي راح. وين رايح انا؟ Claymore؟ شو هذا؟ هي؟ ايه لغم. Yes. Okay. يلا تعال تعال. وينه؟ ولك يلعن شكلك شو احول. Yeah okay. Oh yes okay. What? What? وحكالي بتاخدها اذا زحفت عليها. وينها؟ وين حطيتها؟ Sheesh man, what's going on? هذه هي؟ Oh dude, I have no idea. أنا مش عارف شو يعني. What? What? أنا وين حطيتها؟ مش هون؟ شافني. وين؟ انفجرت؟ عند في مين؟ في هو؟ معقول؟ معقول؟ ما شفت health ناقص ولا اشي، انا راح اموت اكيد يعني. استنى. بقى انفجرت فيه. طيب نقص شو اسمه، نقص ال health تبعه. والله شكلها ما نقصته اشي. الأمانة صوت نفسك وترني اقسم بالله. وطي الصوت عندي انا خلص بكفي، يخرب بيتك. اهدى. ولك بعدين تعال من هون. Oh yes, okay, but that's nice. يا ممتاز حسان. ولك حسان. والله ال health بنقص كويس ها. Okay حسان، oh my God انا انعجقت صراحة، ضلش غير وحدة. عيدها في نفس المكان. هون الا يجي من هون. بس بعدين شو بدنا نعمل هون القصة؟ كنا عشان الصاروخ المتحكم فيه هذا انجن. يعطيك. يلا انزل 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 انزل. بس هلا المشكلة ادور تاني، بركي في claymore. ادور تاني. M9 full، وك شو اللي full. Please. ها oh health. يسلم انا موافق. لا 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 حسين انا اسف نسيت انه موجود. شكله ما في على فكرة. طيب انا ما اليش غير هذا صراحة، بس بعرفش كيف بدي استخدمه. المشكلة ها أوه. كثير منحنح السلاح. بطيء السلاح، يا ريته اسرع شوي، يا ريته اسرع شوي. Oh wow. Oh damn. ما فيش غير هيك، فقعد انا وياه خلصني يا زلمه، هلكتني. يسلم على 101 like، thank you so much اصحابي، يسعدكم. خلص بوف بوف خلصنا، يا انا يا انت العبها. خلص سنيك وسنيك، يلا بوف بوف. مثل ما حكى الزعيم بقول. It is my existence which is no longer needed in this world. وجودي ما صار له لازمة في هذا العالم. But my body will not remain in this place. لكن جسدي مش حيكون في هذا المكان. My spirit and my flesh will become one with the ravens. روحي وجسدي رح يكونوا واحد مع الغربان. I will return to Mother Earth who bore me. رح أرجع للأرض الأم اللي ولدتني. Snake, I will be watching. على فكرة أنا قدامك، ما في داعي تصيح. Understand. رح أراقبك، فاهم؟ ما في داعي تصيح لأني شايفك. سامعك قصدي. Snake, take this security card. It will open that door. ايش قصة اللي بقتلهم؟ بس اقتلهم بيساعدوني بالاخر، كأنه كنوع من الاحترام لانه مقاتل ومحارب. Why? زي ما احترم عدوه اللي هو النينجا You سنيك are a snake. ايام which was زنزبار. not created by nature. انت ما تم You صنعك and the من boss. الطبيعة، انت You والزعيم are from another world. انتوا من A عالم world تاني. that I do not wish to know. عالم ما بدي اعرفه. بقول لك Go and do battle with him. روحوا I قاتلوا. will be watching from above. وراح اراقبك First, من I'll فوق. give you a hint. راح اعطيك تلميح. The man you saw die before your eyes. الزلمة اللي شفته بموت قدامك مين؟ اوه تبع ارم That ستيك. was not the داربا. Darba chief. ما كان داربا chief، ما كان مدير داربا هذا ولا مين يا It was ضارب؟ Decoy Octopus, إيه؟ a member of Foxhound. كان Octopus المزيف. سمعت انا Octopus باللعبة بس ما عرفتش مين هو. هذا ال Octopus مزيف مش داربا. عضو في Foxhound. He was a master of disguise. هو زعيم في He copied his subjects التخفي. down to the blood. So he drained the chief's blood and took it into himself. عشان هيك هداك ليكويد حكى But انه he wasn't Octopus able to مات deceive the وارسل angel of death. وحدا تاني. The angel of death. طب مين؟ ايش angel of death؟ مين angel of death؟ كثير في مسميات في هاللعبة. طب احنا ما قتلنا But why go Octopus to هذا، so شو much قتله؟ trouble? Why impersonate the chief? ليش يتنكر؟ That is the end of my hint. You must solve the rest of the riddle yourself. هذه نهاية اللغز. بقول هذه لغاية نهاية ال hint تبعي، انت كمل لحالك. والله المكيف شو بنشف ريقي. طب يعني Octopus هذا ميت؟ ما اظن. طب احنا ما قاتلنا، هو مات لحاله. Wow، شفنا نهاية Sniper Wolf مع الذئاب. وهلا what؟ اوف، wow. Snake. In the natural world, there is no such thing as boundless slaughter. There is always Oof. an end to it, but you are different. What are you trying to say? The path you walk on has no end. No matter الطريقة how اللي انت ماشي far عليها you ما لها go, نهاية. or how many corpses you بغض النظر crawl وين over, رايح او عدد the الجثث اللي رح killing will تمشي never عليها، end. It's القتل a ما راح future يوقف. without hope. مستقبل بدون امل. Hear me, انت Snake. My spirit will be watching you. اوه، وك هذا عن جد ساحر او شامان يعني. روحي رح تراقبك. بقول عن جد صار هو والغربان واحد زي ما حكى. What؟ انا متفاجئ في هاي السلسلة انه فيها كتير موضوع ال super powers والاشياء هاي. Damn, that's very nice. Snake, it's شو me. الموسيقى؟ Master? It's about Naomi. Turn your monitor off. رجعنا لنايومي. What about Naomi? شو طلعت؟ Colonel, is Naomi there? No, she's away. إنها She's تأخذ taking a short قيلولة. nap. شو صار بالنسبة So لنايومي؟ what طلعت is this جاسوسة about ولا لا؟ Naomi? Okay, maybe we'd better let the colonel hear this too. Yeah. Okay. Go on, Master. Well, basically, Dr. Naomi Hunter is not Dr. Naomi Hunter. الله، دكتور نايومي مش دكتور I thought نايومي. her story of her background sounded kind of fishy. هذا شاكك فيها من so I checked it البداية، out. فتحقق من الموضوع. شو طلع There is an معك؟ actual Dr. Naomi في Hunter. دكتور نايومي، Or I should say, there أو was. كان في واحدة اسمها But دكتور she's not نايومي، the woman we know. بس هي مش The المرأة real اللي Naomi بنعرفها. Hunter disappeared نايومي somewhere in the الحقيقية Middle East. اختفت في الشرق Our الأوسط، Naomi must have somehow obtained her identification وهذه papers. خلينا نقول سرقت So then who هويتها. is she really? She must be some kind of هي نوع من spy. أنواع الجواسيس. Spy? Yes. Maybe she's been sent to sabotage ممكن this يكون تم operation. إرسالها Are you لحتى saying she's تخرب with هذه the العملية. terrorists? I don't want to believe it either, but she is working for Foxhound. هي بتشتغل مع فوكس هاوند. So, you think she had a part in the إذا بتعتقد uprising? إنه هي لها يد في هذا Or she could be التمرد، working with some different group أو ممكن altogether. تكون عم تشتغل مع فريق تاني، Different جماعة group. تانية. It couldn't be. يا حبيبي دخلوا جماعة Place her تانية. under arrest, Colonel. What? ألقي القبض عليها. She's betrayed us, Colonel. خانتنا. She needs to be arrested and لازم تم إلقاء interrogated to القبض find عليها out who she's with. والتحقيق معها If she's عشان نعرف one of their الحقيقة. spies, then we're in big trouble. إذا هي واحدة من What do you الجواسيس فإحنا في مشكلة كبيرة. Oh, nothing. شو قصده Colonel. طيب؟ Have you let her in on some kind of vital secret or something? ييك، شاركها سر. Does this have anything to do with the الكولونيل mysterious شاركها deaths of سر the معين، Dark عشان هيك Chief بقول and the إنه Armstead إذا كانت president? جاسوسة إحنا في مشكلة كبيرة. I have no idea. Anyway, we Damn. cannot allow her to participate any further in this mission. Wait. Wait a minute. Without her, we can't complete this mission. بدونها ما I بنقدر knew it. نكمل You're hiding المهمة. something. Give me some time. I'll try to get it مبين out. مخبي إيش الكولونيل، بقول لك Hurry يعني then. بما معناه هو We've got to مشارك figure معها out who أسرار she is معينة and what she's إحنا ما doing here. بنعرفها، I understand. فبده Snake, give me some أعطيني time. شوية وقت. بقول I لي don't have any time left for you. ما أظن نايومي، مش عارف. نايومي صارت في شيء، في إشي مش مزبوط مع نايومي. Hello، ما أظن ضل إشي. طيب أصحابي، أوه صارت 10:30 على القد، سبحان الله، مع آخر قتال لها مع هذا الزعيم. Yes. Naomi wasn't acting strangely or anything. No. I كانت just can't تتصرف believe بغرابة Naomi's an بقولها. enemy spy. I refuse to accept that. هذه مريم نور رافضة تصدق إنه Don't say it, نايومي جاسوسة. ما أظن جاسوسة، بس لا ما أظن. تصرفاتها وحكيها وإعجابها بسنيك وهيك. هلا هي واضح إنها كذبت لأنه هذه مش هويتها، بس عندي إحساس إنه في إشي، لا مش بهالسطحية في هاللعبة هاي بالذات. الموضوع مش بهالسطحية إنه هذا يجي يقول لك أوه أنا شاكك فيها فيمكن تكون جاسوسة. التلميح اللي أعطاه الكولونيل إنه لا هو نفسه هذا الماستر، إنه ممكن تكون تشتغل مع جماعة تانية، فهذاك الكولونيل بيقول لك آه لا مستحيل، فابصر مين الجماعة الثالثة. هلا في إحنا والمتمردين، هلا صار في جماعة ثالثة. على فكرة اللعبة بتجنن. ايش؟ فيش مثل وجع اخلع مخك مريم نور. على فكرة اللعبة بتسطل. بس انا مضطر انهي يا حلوين. يسلموا على 107 like يا كريمين، thank you so much. اوه عمار وقت ما قراتش ال super chat، يسعد قلبك، thank you so much. بعد ما خلصت Sniper Wolf، معلومات سريعه، Sniper Wolf قناصه عراقيه من كردستان، ما هي حكت انها كرديه صحيح، شاركت في الحرب العراقيه الكرديه، حكت انه هي عاشت طفولتها بحرب وانقذها ال Big Boss وسمته سالادين، وكانت تناديه صلاح الدين. هذه معلومات من الكوميكس، تعتبر احد ابناء ال Big Boss. يسلم على هالمعلومه الجميله احلى عمار والله. حلو نهايه ال stream مع هالمعلومه، يسعدك، thank you so much. اسمع، على ال stream الجاي اعطينا معلومات عن هذا غراب البين، شو اسمه؟ Raven فلافل، Vulcan Raven. تلاقي الخير يا احلى حجيلان، ما تواخذونا اليوم شوي بدري بدري، بس انجزنا الغراب، الذئبه، الطيار، هذا Liquid، 3 fight. على الاغلب ال stream الجاي رح يكون اخر شيء على الاغلب، لانه حسب ما فهمت من عمار مش ضايل شيء. يعافيك يا MQH. اخر واحد سكر الباب عن جد. برهة في سعدك، ان شاء الله دائما تكون مستمتع. صار Vulcan Raven، yes عمار عملنا على ال stream الجاي، على ال stream الجاي عملنا هيك، اعطينا معلومه عنه. حلو، انا بعشق هاي التفاصيل. Yes انا yes yes. شكرا يا ايفا، الله يسعدك. Scarlet Witch عليكم السلام، ما تواخذينا بس انهينا يعني هون احنا خلصنا ال stream. Nice. بكره ان شاء الله برهوم، نعم رح نلعب لعبه على Twitch ونكمل Tokyo Ghoul باذن الله. نعم رح يكون بدري. بقفل النور كل مره Crazy Gamer. باقي 40 دقيقة لعب، والله مش كتير. Damn. Yeah. أنا كنت ناوي أكمل بس اعذرونا، it's okay. الله يعافيك يا رامي. يعني ممكن إذا خلصناها بدري المرة الجاي نوقف ال stream ونبلش stream تاني، مثلا نكمل Fatal Frame أو شيء، أو نكمل نبدأ Fatal Frame. It's okay، ندبرها. ال stream الجاي 3 fight ات، حلو. راح نكمل السلسلة إن شاء الله. أحمد السناني، نعم السلسلة جميلة جدا. امتى Fatal Frame 3 عشان بدي افهم القصة؟ قربت كتير يا مصطفى. هي The Evil Within خلصنا القصة، ضايل الاضافات، وهي Metal Gear هون قربت تخلص، فاي وحدة فيهم بتخلص قبل بنلعب بعديها Fatal Frame. يا رب تكون لعبة رعب بكرة. هي على الاغلب رعب براء، نعم، اللي هي صيف 58. Yeah. مين Tokyo Ghoul؟ واحد صاحبي، واحد صاحبي ما تعرفوش، one of my friends. هذا انمي يا طماطم، انمي. لا لا يلا okay، هاي وصل ال message. Okay اصحابي، نراكم على خير، دمتم بخير، شكرا كثير لحضوركم يا حلوين، ونراكم غدا باذن الله على Twitch. اللي حابب يتابعنا على Twitch هي الرابط في صندوق الوصف. قصير Terminator لاني مشغول شوي ولازم اخلص، بس بكره ان شاء الله بشوفكم عشان تشتاقوا لي وانا اشتاق لكم. Good night my friends، تصبحون على خير. And see you later alligators.